صباح الخير يا وجوه الخير، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير في صحة جيدة يا رب. انا غاية والحمد لله يا ربي. اليوم نهار جديد، روتين جديد. قبل ما نبدا معكم كاع نصلوا ونسلموا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. كما راكم تشوفوا راني نايضه وحدي، راهي 8:30. طيبت قهوتي، درت روتيني الصباح كما راكم عارفين، عطيت الماريو ياكل، ايوا غادي نطرق نتقهوى. قهوة انا ما نبغيش نستبن الحليب، نبغي نستبن القهوة. قهوة نقطعها انا، نبغي القهوة قاطعه. هذا البسكويت اللي درته البارح، شفتوا؟ تعرفوا شنو نفرح هكا كي نوض الصباح ونلقى هكا عندي باش نتقهوى. ويا مزيان تفكت. كل ماشي راني ناشره برا، كوني نتقهويت برا. الحال راه شباب، ما راهش البرد بزاف، كوني تقهويت الصباح برا، خاطش في الفطور ما قدش نفطر برا. الحمان السمش، بصح دروك النجم مازال ما تجي داك السمش ديك القاويه. شتو كيجي من الداخل؟ وصفاي في القناة الشيرات. شتو؟ المهم غادي نتقهوى عند كل حوش. البارح حليت دوك الطابيات نوريكم. déjà القهوة حامية، ما نبغيش نشرب قهوة حامية بزاف. مريم contraire تاعي، مريم تبغي كل شيء حامي. عندكم ماريو شتو؟ البارح حليتهم خاطر ما عنديش وين ننشرهم، القش عندكم بزاف. حليتهم هكا باش ينشفوا، الاخرين دخلتهم درتهم فوق البيبان. هذا تاع ال couloir. دوك نقلع القش ننشرهم، ما باقي لهمش بزاف. تاع ال couloir البارح كي درتهم في الماشينه نشفوا، هي في الليل دخلتهم، ها والو الاخر راه معلق مليه. المهم غادي نتقهوى ونولي معاكم. صحاب ال BEM مساكين مش عارفه كاع شا داروا فيها، الله ينجحهم مساكين كاع، والله ينجح صحاب الباك واللي عندهم soutenance. كاين بزاف مشتركات بنياتهم ووليداتهم عندهم la soutenance. ان شاء الله تشوفوهم في اعلى المراتب كاع وليداتكم بنياتكم. المهم غادي نتقهوى ونولي معاكم. انا غير شربت قهوة. حاجة الاولى غادي نعجن الخبز، مازال ما نهضر مع ماما، قلت حتى انا عجنه نعيط لها. خطيفات كي درته واش عم بزاف قالوا لي كون حطيتي لنا الوصفة. انا كي دايرة في راسي بلي حطيتها من قبل في القناة تاعي، قلت صاي ساعة لا بزاف مشاركات جدد راهم في هذه القناة، نقول لكم مرحبا بكم نورتوا القناة. غادي نعطيكم الوصفة. هنا درت كيلو تاع فرينه، كيلو فرينه ندير فيها 2 مغارف كبار تاع خميره الخبز، 2 مغارف كبار هاي في الكمال، مغرف الاولى الزاوجه صاي، 2 مغارف كبار تاع خميره الخبز، 2 مغارف السكر تاني كبار. نخلطوا هاد المواد الجافه كيما هكا. بغيتي ديري الزرارع، انا des fois ندير هنا الزرارع، بصح اليوم غادي نديرها من الفوق. بغيتي ديري هنايا سانوج ولا حبه الحلاوة ولا اللي بغيتي ديريها دروك كيما هكا. هنا شحال نزيد؟ نزيد 4 مغارف كبار تاع زيت، 1 2 3 4. نبدا هكا ندخل داك الزيت، شوفوا هنا عندي الماء راه دافي، عبرت 320 2 خطرات، خاطش في 500 غرام تاع فرينه، في رطل فرينه نديرو 320 ماء، تما انا دوبليت، تما نديرو 640. فهمتوا؟ درت 320 وزدت 320 ماء. غادي ندير هكا ونشوف اللي يقدني. هنايا هذا ملح، ندير هي مغرف صغيرة في رطل، هنايا ندير انا هذا نداري نعبر به، فهمتوا؟ هكا درت الملح، نشمخها بالماء دافي. ونلمها. Des fois هاد ال quantité تاع الماء تقدني، des fois لا. علاه نقول لكم كل الفرينة والنوعيه تاعها، فهمتوا؟ قادرة تقدني قادرة نزيد، انا موجده محامي مليها كون كاع نزيد. وهاد الخبز ما ينعجنش، غير تلميه هكا بالماء وصاي. هنايا زدت الماء، هذيك الكمية ما كفاتنيش. دروك هنايا نقعد نحطها هكا، شو كاين تلصق، خلوها تلصق كيما هكا ما تخافوهاش. من بعد غادي نرمدوها في السميده كيما هكا. ندير شوية زيت في يدي، هذه حتى نغسلها باش نعمرها هنايا كيما هكا. ضربوها شوية نتوما كيما قلت لكم، انا ضربتها نلمها هكا، خليها تخمر واحد الساعة ومن بعد نولي معاكم. صاي donc غادي نبلع عليها واحد الساعة نولي معاكم. ساعة ونولي. ماشي غادي ندير لهم روز اكسبريس، هذا déjà حطيتها لكم في قناتي اللي قبل، معليش نعاود نشاركها معكم. هنا درت شوية سمن وشوية زيت. الروز يبغي هادو الصوالح اللي دام. هنايا راني طاحنة حبه بصل moyenne متوسطه، ودايرت لها 4 فصوص تاع توم، 4 فصوص توم كبار. الروز يبغي التوم. هذا وحده تكون مقلقة الخدامة يساعدهم غاية. هذا هنايا انا غادي نديره بالصدر تاع الدجاج. نتوما الا عندكم الحوت هذاك مخلط ولا يجي شباب، يجي كي البايله. هنايا عندي صدر تاع الدجاج قطعته هكا en dés، نقليه مع هذا البصل. هنايا نزيد هادو زوج كيسان تاع روز غسلتهم غاية، نزيد نقليهم هنا. زوج كيسان تاع روز كما هكا. نقلوه مع هذاك مع الدجاج كما راكم تشوفوا، تجي شابه تحسبوا بايله. هنا ندير الرند، ندير مغرف كبيرة تاع طوماطيس concentrée، الا عندكم قرن حار ديروا يعطي بنه شابه. انا ماش عندي فلفله حمراء حلوة تاعي، ماشي حارة. نزيد شوية فلفل اسود، زنجبيل اللي هو سكنجبير، كركب اللي هو كركم، ندير رشه تاع زعفران، هذا كوري تاع الدجاج، ونديرو الملح، جامبو دجاج كما هكا، هنا بغيتو ديروا نجمه الارض، القروفل، هادو كاع يعطوا بنا شبه، انا ما غاديش نديرهم. صاي بطلت ندير نجمه الارض وندير قروفل. شوفوا درت زوج كيسان روز، زوج كيسان روز يقابلهم 6 كيسان ما، تما كاس روز 3 كيسان ما، زوج كيسان روز 6 كيسان ما، غادي ندير 6 كيسان ما. عبرت بالكاس درت 6 كيسان ما. كيما هكا. الكاس اللي عبرت به الروز هو نعبر به الماء، 6 كيسان راهو الماء. غادي دروك نقله منا هنايا ونقص له ونخليه حتى ينشف كاع. دوك كي يبدا يغلي، دقيقه، كي يبدا يغلي نقص له ونخليه حتى ينشف كاع. قلت لكم الا عندكم الكالامار ولا مهم بالحوت تحسبوا بايلا. دوك يبدا يغلي نبلع عليه ونخليه حتى ينشف، نفوج عليه ونخليه حتى ينشف. هنا مريومه هي تقلع في القش، قلت لها قلعي القش باش ننشر الطابيات، ننشرهم. المهم هي تقلع، صايرة ناشف كاع. دوك ننشر الطابيات باش ينشفوا غاية، ما عادش نفرشهم. هنا صاي عنده بدا يغلي، دوك غادي نقص له ونخليه يطيب في غرضه حتى ينشف كاع، كيما ال macédoine اللي نديروها. حتى ينشف كاع نولي معاه. فوج عليه هكا شوية صغير، شفتوا هكا. هنايا الخبز تاعي ها ولا طلع كما راكم تشوفوا. هنا جبت سميد رطب، هنا عندي هادو الزرارع. هنا تقدي ديري يا بالزيت يا بالماء، انا اليوم غادي ندير بالماء. ندير يدي هكا في الماء، نديغازي داك الخبز تاعي كيما هاك. مالها كيما هكا، ندير هكا وندي هكا. كتشوفوا انا بغيت نديرهم شوية صغار، نتوما كيما بغيتو ديروهم كبار ديروهم كبار، بغيتو ديروهم صغار ديروهم صغار. نحطهم كيما هكا كاع هكا، نديرهم صغار، نرمدهم في السميد. وهنايا نديكازيها كيما هكا كيما هكا، نديرو السميد. طيب نريد الزرارع نديرهم هكا من الفوق كيما هكا. دوك كاع نديكازيهم. ايوا كملتهم، دروك غادي نغطي عليهم من على نص ساعة نبدا نطيب فيهم. هذه هي الطريقة تاعي. كيما هكا. نايض امين صاي. اليوم غتغسل ماعين، انا غادي نوريكم اش غادي ندير. القش ها ولا دخلناه تاع اللي كان منشور برا البارح، شيرات ما وريتلكمش، خملت تاني تحت هنا تحت. دروك اش غادي ندير؟ غادي نخمل هنا وين داير la chaîne وكاع، غادي نخمل تما. المهم غادي نخمل ونولي معاكم. الكافور راني وجداته، وين ما نخمل راني نحط. وهنا كما راكم تشوفوا كنت نطبق، ومريومه كانت تدخل في القش في خزاني تاعهم. هنا ديسيديت باللي نروح للوهران شيرات. وهنا كان وجدت الفطوري، الخبز هاواله اللي درتها معاكم، والروز هاواله. سيو الوصفات وردوا لي الخبر الشيرات، يجوا روعه. وهنايا صاي ديسيدينا بلي نروحو. ما كنتش كاع دايرة الصباح كي نوض، ما دايرش كاع في راسي نروح لوهران. انا وهران كنت دايرتها نروح لها حتى كي كمل امين الباك. المكتوب جاني واحد الامر طارئ، ايا قبضت الطريق كابتي وولايتي. هنا كنا رايحين في الطريق، راكم عارفين الفرحة. شوفوا انا كي نجي لهاد البلاصة صاي نعرف بلي صاي وهران ما باقي لهاش بزاف، صاي راني في الدخلة تاع وهران. نفرح نفرح نفرح. كاع اللي تبغي، كاع اللي متزوجة بعيد على الولاية تاعها، كي تجي داخله في الولاية تاعها. تحس بهذا الاحساس نيشان. خلوا لي في les commentaires اللي ماشي متزوجين في الولايات تاعهم كي يحسوا. انا بعدك ما تامنوش، عبالكم في l'aller ما ننضرش، بصح في ال retour ننضر، يضرني راسي، يضرني كرشي، ما فهمتش. بصح في l'aller بالك بالفرحه وكاع ما نحسش كاع بداك الضر، بصح في ال retour تجيني الطريق طويلة. كيما هاد الخطرة كي كنا جايين قلت صاي ما نجمتش انا هاد الطريق، قال لي مالكي؟ قلت طويلة، قلت ما نجمتهاش. وفي l'aller pourtant رحت في الركبة ما نضريتش، وفي ال retour هو جداني ب l'auto ونضريت. هنا هي الاذاعة صاي انا نسكن، شوفوا انا نسكن غير حدا الاذاعة، انا نسكن في ال rond-point تاع la ولاية. وهنايا كنت مجمعة نتقهوى مع بابا وماما، كنت غير كي وصلت كما راكم تشوفوا، والله ربي يحفظهم، ربي يخليهم لي، الله يشافيهم ان شاء الله، ربي يحفظ لكم والديكم اللي متوفين ان شاء الله، الله يرحمهم وان شاء الله يكونوا من اهل الجنة شيرات. وتما ما زدت صورت لكم والو، هذه للغدوه. هنايا كنا غادي نديرو فطور واحد اخر، يا بابا قالها لا، قالها انا تبالي ديري الطعام، مع كانت الجمعة وكاع يبغي الطعام، اي درت لهم الطعام. قلت لماما خليني انا ندير الطعام. مريم كانوا ليها لاهيين بالقضية راكم عارفين، وانا لهيت بالفطور. هنا كنت نصبت المرقه تاع الطعام ودرت الطعام. رحت الخميس الشيرات، الجمعة ما خرجتش حتى السبت دوك تشوفوني خرجت. المهم هنايا راني نوري لكم انايا نسكن في ال bâtiment تاع المعلمين الشيرات. هنايا هاد la cour تاع ال collège، حدانا collège. وهنا كيما راكم تشوفوا حتى في دارنا نهار الجمعة نشعل عود قماري، وين ما نروح خاص العود قماري. نبغي surtout الجمعة نبغي نشعل هكا البخور ولا نشعل عود قماري ولا نبغي هكا هاد الاجواء نبغيها. هنا يعني نوري لكم هذه الدخلة تاع دارنا كما راكم تشوفوا. هنا نصور لكم زعما شوية، والشركات القدم يعرفوا دارنا، شافوها في les vidéos اللي قبل، بصح راني نصور المشتركات الجدد نقول لكم مرحبا بكم نتوما والمشتركات القدم، نقول لكم نورتوا القناة. وهنايا كنت نغسل في الماعين، هنا قلت لهم خلوني انا نلهى بالكوزينه وانتوما ملهيه، هما مليها نقو وسيقو راكم عارفين. انا درت الفطور وغسلت الماعين تاع القهوة هادو، واللي نصبت بيهم تاني غسلتهم. هذه هي. هنايا في وهران ما عندناش حنايا البلاصة اللي نسكنو فيها ما كاش problème تاع الماء، مع نسكنو حدا la cité militaire وحدا الولاية تما الماء ما ينقطعش بزاف. ومع ال bâtiment تاعنا دايرين la bâche d'eau ودايرين les réservoirs فوق في la terrasse تما، الحمد لله يا ربي الحمد لله. ونص اللي يسكنوا معانا نصهم ماهمش هنا، نصهم كاين اللي راه في الخارج، كاين اللي راه فهمتوا، تما ما نستهلكوش بزاف الماء. هنا راني نصور لكم في الزواوش تاع بابا. هنايا هذا الحوش هذا بكري ما كاش من الفوق مغطي، من بعد هما غطوه داروا الضاله. هذا حوش صغير ومنا نخرجوا في الحوش الكبير. الحوش الصغير دايرين فيه دايرة فيه ماما دايرة l'évier potager، ودايره تاني داك الغاز باش يقلوا برا وكاع راكم عارفين. وهنايا هادي برا انا خرجت كيما بابا عندكم الغرس، وبابا خرج كيما جداتي وجدي الله يرحمهم ان شاء الله يكونوا من اهل الجنة، والله يرحم كاع المسلمين. كانوا هما تاني عندهم البحيرة نعقل عليها في كوربي، كانوا يسكنوا حدا la maison Peugeot. ايا قلت لكم كان عندهم البحيرة، ايوا غارسين، كان عندهم الكرموس الايام زينة. انا الطعام تاعي كان وجد، كنت حطيت لهم كل واحد هكا وحده. هنايا هاد الطابله قلت لكم دايرينها في ال hall، يجمعوا فيها ولادي ومع بنت اختي. وحنايا هنا في الكوزينة انا وبابا وماما، جمعنا هنايا. ماما راهي تقسم لنا في اللحم، شوفوا انا ناكلو هي تزيدني في اللحم، حتى قلت لها ماما صاي، ما نزيدش، تسيف علينا تقولنا بالسيف. هنايا راهي دايرت لي دوك تشوفوا تزيدني طرف، اي قلت لها ماما صاي بزاف. المهم اكلينا باللبن كما راكم تشوفوا، عجبوني دو الكيسان. Même هادو الطباصه الشابين عندكم زادتني هذاك، خرج دارت الغنمي والدجاج عطاتني. قلت لكم عجبني هاد ال service تاع ماما، هاد الطبسي عندكم شباب. وهنايا في الحشيه مريومه ناضت دارت لنا les crêpes كما راكم تشوفوا. الوصفة تاع les crêpes راهي في قناتها لمسات مريومه، راهي حاطه تما الوصفة، درتها لكم في دا شحال normalement. ولا بغيتو نعاودها لكم في هذه القناة قولوا لي، خلوا لي في les commentaires، مور العيد ان شاء الله نديرها لكم. وانا هذه مور العصر كي ادى العصر جمعنا، راني مجمعة انا وياهم نتقهووا. شوفوا انايا هاد اللقطات يعجبوني كي نجمع معاهم ونقعدوا نتقهووا ونقعدوا نهضروا ونجبدوا les sujets وكاع. هذا تشارك تاني، هذا دايرته هذه دايرته اختي، جا شباب. انا نبغي تشارك شيرات، انا من محبين الكاطو تاع التشارك، وما نديرهش بزاف تامنوا، même ولادي يبغوه. وهنايا هذه للغدوه، هذه نهار السبت رحت مدينة جديدة انا ومريم وصهيب. رحنا شرينا، كانوا خاصين واحد شي صوالح، رحت شريت وشريت الصهيب تاني. دوك نشارك معاكم من بعد شريت له، مانيش عارفه نشارك معاكم في هذا الفيديو خاطر déjà نشوف فيه طويل، ولا انا راني retard في les vidéos. معليش نقعد مور العيد ونحط لكم، معليش. هنا نصور لكم هذيك la tour، هاي لحومتي انايا، هذه حومتي la tour منا la cité militaire عند ال rond-point تاع الولاية، normalement تعرفوها. وهنايا صهيبو ما كنتش غادي نفطر برا، كن ماما كانت دارت plat تاع الحوت كسموه بونيطو، بونيطو normalement. هيا صهيب جا حاول déjà كلينا شوية كاع هكا وجينا للدار وعاودنا فطرنا. جا سمحولي ان شاء الله شهيتكم في الجنة. وهنايا حشيه خرجت رحت عند اختي ما صورت لكمش. المهم هنا كنت مشورة الشيرات، كان جا الزوج يديني هادي نهار الحد. هنا كنا مشورين كما راكم تشوفوا. لا غالب عندي امين عنده، لا غالب عندها الباك، راكم عارفين انا كمشي قلت لكم امر طارئ ما نجيش، لا غالب هذه هي. المهم هنا كنت مشورة لولايتي الثانية، صاي معسكر ثاني راهي ولايتي دروك. راني ها راه امين دار 18 ans، راني في 19 عام شيرات متزوجة في تيغنيف. الله يبارك، الله يدوم عشرتنا ان شاء الله، وربي يحفظ لي الزوج ويحفظ لي وليداتي ويحفظ الاهل تاعي ويحفظ كاع اللي اعز عليا. هذه هي، والله يبعد علينا ناس الشر ويقرب لنا ناس الخير، وربي يفرحنا ويكملنا كاع شرانا متمنين شيرات انا وياكم، ولكم بالمثل شيرات. هنايا كنت، المهم هنايا كنت قلت لكم كنت مشورة، هذه هي. المهم هنا وصلنا لنهاية الفيديو، نتمنى الفيديو تاعي عجبكم، الى عجبكم ديروا ال j'aime. مع السلامة في فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامة.